الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي وغرة عيني محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أيها الأحباب والأحبة، يقول النبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه: ما أنزل الله داء إلا أنزل له دواء. ورسالتي هذه لمتابعيني ومستمعيني أصحاب أمراض السكر، إلى أصحاب أمراض السكر وأمراض السعال الديكي. أما علاج مرض السكر: زيت الكرنب نافع لمرضى السكر 4 جرام. زيت الترمس مفيد لمرضى السكر 2 جرام. زيت البصل مفيد لمرضى السكر 4 جرام. ويوجد هذا كله عند العطارين مع بسم الله البارئ، بسم الله المانع، بسم الله الكافي، بسم الله ذو الجلال والإكرام، بسم الله جل جلاله، بسم الله المحيي، بسم الله الرشيد. تقرأ هذه الأسماء 100 مرة على العلاج المذكور. أما علاج السعال الديكي: يطبخ البصل في سكر النبات حتى ينعقد مثل العسل، يؤخذ ملعقة 3 مرات يوميا بعد الأكل، ويؤخذ مغلي البصل بسكر النبات شرابا للسعال والكحة والسعلة، مع بسم الله المانع، بسم الله ذو الجلال والإكرام، بسم الله جل جلاله، بسم الله المانع، بسم الله الكافي، بسم الله الصبور، بسم الله الخالق. تقرأ هذه الأسماء أيضا 100 مرة على العلاج المذكور، وهذا الدواء وعلى الله الشفاء. اللهم ربي عافي مبتلانا، شافي مرضانا، ارحم موتانا وجميع أموات المسلمين يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.